بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. هنكمل مع بعض بقى رحلتنا في شرح الفارما، ومع اخر مديول في سنه اولى وهو مديول الريسبيراتوري، تمام، او الجهاز التنفسي. هنتكلم ان شاء الله مع بعض عن الفارماكولوجي اوف ريسبيراتوري سيستم، او الفارما بتاعت الجهاز التنفسي. هنعرف كده شويه امراض وازاي بعالجهم، اللي هي الاشهر امراض اللي بتيجي في الجهاز التنفسي، زي مثلا ازاي اعالج الكحه الكف، بعد كده ازاي اعالج البرونكيال ازمه اللي هي الازمه التنفسيه اللي احنا كنا بنتكلم عنها دايما، بعد كده ازاي اعالج التي بي او السل او الضرن اللي هي التيبركلوزيس، بعد كده ازاي اعالج الانفكشن او العدوى اللي بتحصل في الابر ريسبيراتوري تراك، والانفكشن اللي بتحصل في اللور ريسبيراتوري تراك، وبعد كده الاكسجين ثيرابي وامتى احط الشخص ده على جهاز اكسجين، وهنعرف ان شاء الله كل الكلام ده مع بعض. طيب، نبدا اول حاجه بالتريتمنت اوف كف، او ازاي اعالج الكحه. بس قبل ما اخد ازاي اعالج الكحه، تعالى كده نقول كلمتين كده اللي احنا بنمهد بيهم دايما علشان يسهلوا لنا شغل الفارما. عند حضرتك هنا ادي الريسبيراتوري تراكت، عارفين ان في ابر ريسبيراتوري تراكت وفي لور ريسبيراتوري تراكت، والجهاز التنفسي فايدته او اهميته ان هو يعمل تبادل الغازات، يدخل اكسجين ويطلع ثاني اكسيد الكربون عشان الجسم يعرف يتنفس. طيب، عارفين ان الهواء المفروض يدخل كده تمام من المجرى التنفسي ويدخل على الرئتين، تمام، وعارفين ان الرئتين فيهم حاجه اسمها الالفيولاي او الحويصلات، يعني اللي هي بيتم فيها تبادل الغازات سواء اكسجين او ثاني اكسيد الكربون. وعارفين ان الالفيولاي دي متبطنه بحاجه اسمها لانج سيرفاكتنت، تمام. ايه اللانج سيرفاكتنت ده سائل كده بيبقى موجود في الالفيولاي علشان يمنع الالفيولاي انها تقفل، فيخلي الالفيولاي دايما مفتوحه. مش بس كده، لا، ده كمان بيمنع التوتر السطحي عشان يمنع يخلي الالفيولاي او سطح الالفيولاي دي دايما شادد كده ومفتوح، ما يخليهاش كولابس على بعضها، والكلام ده احنا عارفينه في الفسيولوجي. طيب، حضرتك برضو في معلومه عايزك تعرفها، احنا عندنا بقى حاجه اسمها ميوكس. الميوكس ده حضرتك فايدته ان هو بيحافظ على بيحمي الجهاز التنفسي او كبروتكشن، حمايه، تمام. طب بيحميه ازاي؟ ان هو بيبطن الريسبيراتوري تراكت، بيبطن مجرى الجهاز التنفسي من اول الانف لحد الالفيولاي علشان يمنع اي ميكروب داخل، اي بكتيريا داخله او اي اتربه داخله تمسك في الميوكس دي، في الميوكس ده، وبعد كده الجسم يبدا يطلعها، تمام. طيب، الجسم بيطلعها ازاي؟ ان هو بيعمل حاجه اسمها القف او الكحه، يعني القف دي بتبقى ريفلكس، حاجه كده الجسم بيعملها علشان يتخلص من حاجه موجوده جوه، يبقى في حاجه موجوده في الجهاز التنفسي، فالجسم عشان يطلعها بره بيكح كده. لما بتكح كأن الجسم بيجيب حاجه من جوه الجهاز التنفسي ويطلعها بره بقوه الدفع، ان هو بيدفع الهواء علشان ياخد في سكته اي حاجه عامله او مزهقه جوه، زي الميوكس مثلا لما يبقى متراكم وفي ميكروبات او اتربه او اي حاجه، لان الميوكس ده ماده لزجه، فتبقى مثلا ده الميوكس اهو، تبقى في بكتيريا معديه تمسك فيه، في شويه تراب معدي يمسك فيهم، في شويه ميكروبات معديه يمسكوا فيه، وهكذا. فالجسم يبقى عايز يتخلص من الميوكس ده، فيعمل ايه؟ فيكح. يبقى الكف دي ريفلكس الجسم بيعمله علشان يطلع الميوكس او اي حاجه جواه. طيب، الميوكس ده حضرتك بيتكون من شويه كده وحدات مع بعض كده، وبيمسكوا مع بعض بحاجه اسمها الداي سلفايد بوند، تمام. الداي سلفايد بوند اللي هي الرابطه اللي بتبقى عباره عن جزئين كبريت، وبتبقى دي حاجه عمليه البلمره او البوليمرايزيشن، تمام. طيب، كده الميوكس بيتكون كده، انا مهدت وعرفت الحكايه طيب، تعالى بقى ندخل على شغل الفارما بتاعنا. بيقول لك اول حاجه سبب الكف، تمام. سبب الكف دي او الكوز اوف ذا كف حسب المده بتاعت الكف دي او نوع الكف. الكف دي اكيوت ولا كرونيك؟ يعني الكف دي جت فجاه كده ويومين كده والكحه شديده، دي هتبقى غالبا ريسبيراتوري انفكشن، في عدوى في الجهاز التنفسي، فالجسم عمال يعمل، لانه زي ما قلت لك الكف دي عباره عن ريفلكس، تمام، رد فعل. الجسم عمال ياخد رد فعل على يكح عشان يطلع الريسبيراتوري انفكشن دي، يطلع العدوى اللي موجوده في الجهاز التنفسي دي، فالجسم عمال
عمال يكح علشان ايه؟ اندفاع الهواء ده يطلع الايه؟ الانفكشن الموجوده دي. طيب دي الاكيوت، فالجسم عايز يتصرف بسرعه فعمال يكح بسرعه قويه وعمال يكح كل شويه. طيب تاني حاجه كرونيك، تمام؟ دي بقى ايه؟ الشخص بقى له اكتر من اسبوعين ثلاثه عمال يكح، دي ممكن يكون بسبب برونكيال ازمه، تمام؟ في ضيق في الشعب الهوائيه مثلا، او ادويه زي الاس انهبيتور. لو حضرتك فاكر في المديول اللي فات في الكارديو كنت بقول لك ان الاس انهبيتور من السايد افكت بتاعتها انها كانت بتعمل دراي كاف. حتى ابن عمهم اللي هم كانوا الاي ار بي اس انهبيتور اللي هم بلوكر، اللي هم كانوا بيقفلوا الريسبتور دي، كنت بقول لك ان هي نفس السايد افكت بس للزن في الايه، في الدراي كاف دي ما بيعملوش دراي كاف زي ولاد عمهم اللي هم الايه الاس انهبيتور. والمرض زي الجيرد اللي هو الارتجاع المريء اللي هو جاسترو اسوفيجال ريفلكس ديزيز، تمام؟ واللنج تيومر او في ورم في الرئه. طبعا الرئه بتبقى ايه؟ عايزه عماله تكح دايما، تمام؟ طيب كده عرفنا الكوز، يا اما اكيوت يا اما كرونيك. بعد كده بقى ايه؟ عايز اعرف نوع الكحه. انت حضرتك لو رحت لاي صيدلي، بالمناسبه ان الادويه بتاعت الكف دي اغلبها حاجه اسمها او تي سي، تمام؟ الاو تي سي دي اللي هي الاوفر ذا كاونتر، يعني ادويه بتصرف بدون روشته. احنا المفروض الصيدلي علشان يصرف لك دواء لازم تروح له بروشته، الروشته دي يبقى مكتوب فيها ايه؟ انا هديك ايه، تمام؟ بس في ادويه طبعا الكلام ده ما بيحصلش في مصر يعني، في اي دوله بره بتبقى النظام ماشي كده. لو رايح بتموت في الصيدليه يقول لك لا انا ما اصرفش دواء غير بروشته. بس في ادويه بتبقى اسمها اوفر ذا كاونتر او الاو تي سي، الادويه دي بتصرف عادي من غير روشته. يعني انت ممكن تروح من غير روشته وتقول للصيدلي انا عايز الدواء الفلاني، هو يديهولك من غير روشته، تمام؟ اغلب ادويه الكحه كده، تمام؟ طيب انت حضرتك لو رايح عندك كحه ورايح للصيدلي، اول حاجه بيسالها لك الكحه ناشفه ولا ببلغم؟ تمام؟ السؤال كله عارفه، تمام؟ ناشفه ولا ببلغم؟ دراي ولا ويت؟ دي انواع الكحه، ما اتنين ما لهمش تالت، يا كحه ناشفه دراي يا اما ببلغم اللي هي الايه الويت، تمام؟ يبقى انواع الكحه ايه؟ دراي ويت، ومش محتاجه حاجه، لو جبت حد في تانية ابتدائي هيقول المعلومه دي. طيب التريتمنت بقى، خد بالك ان انا ما اهملش الكحه. ليه لازم اركز مع الكحه بالذات؟ ليه؟ لانها زي ما قلت لك انها تعتبر ريفلكس. ليه؟ ممكن يبقى في ريسبيراتوري انفكشن فلازم اروح اعالج الانفكشن دي، ممكن يبقى في الكحه عرض لمرض تاني فلازم اهتم بالكحه، ما اهملش الكحه. لازم تخلي بالك من النقطه دي كويس، ان الكف دي ريفلكس، فتخلي بالك منها وتحاول تدور على السبب، مش مجرد انك تعالج العرض وخلاص. طيب بالنسبه للتريتمنت بقى، التريتمنت قال لك سبيسيفيك ونون سبيسيفيك. قال لك سبيسيفيك يعني هدور على السبب وعالجه، تمام؟ زي مثلا لو السبب كان انفكشن ادي انتي بايوتيك، ادي مضاد حيوي، تمام؟ وهكذا بقى. لو السبب مثلا برونكيال ازمه ادي دواء، لو السبب دراج اوقف الدواء ده، وهكذا، تمام؟ ادور على سبيسيفيك يعني بدور على السبب، بدور ايه سبب الكحه دي وعالجه. طيب او نون سبيسيفيك بقى، نون سبيسيفيك يعني انا بعالج العرض، يبقى انا كاني بقول السبيسيفيك بعالج السبب او الكوز، انما النون سبيسيفيك بعالج العرض او السيمبتومز، تمام؟ طيب قال لك النون سبيسيفيك دي هعالج او هدي الدواء على حسب نوع الكحه، لو دراي كف او ويت كف. لو كحه دراي او ناشفه هدي حاجه اسمها ناشفه هدي حاجه اسمها انتي تصف، مهدئ للسعال، تمام؟ ولو الكحه ببلغم هدي حاجه اسمها ميوكوليتيك واكسبكترون، تمام؟ وهنعرف يعني ايه كل عيله بالتفصيل وايه الاسم ده جه منين وهكذا، وكل عيله بتعمل ايه. تعالى كده اول حاجه على الكحه الناشفه اللي قلت لك الدراي ويت اللي هستخدم لها انتي تصف. يعني ايه انتي تصف؟ كلمه تصف سعال، وانتي يعني حاجه بتوقف. الادويه دي اللي بقول عليها مهدئ سعال. حضرتك لو رحت ممكن بصيت على دواء مثلا بتاع كحه وبصيت ممكن تلاقي عليه مهدئ للسعال، تمام؟ للكحه الناشفه. الكحه الناشفه دي اللي هي الكحه اللي من غير بلغم، تمام؟ اللي كده دي الكحه الناشفه اللي من غير بلغم، تبقى كحه كده كأن الصوت مبحوح كده، زي الكحه اللي كانت في كورونا كده، كان الاطباء بيشخصوا كورونا انها كحه ناشفه، تمام؟ طيب قال لك حضرتك الكحه الناشفه دي الشخص عمال يكح جامد، فانا عايز اعمل ايه؟ اهدي السعال، من اسمه هدي السعال، يبقى اعمل ايه؟ ههدي الريسبيراتوري تراكت، تمام؟ يبقى انت تصف فكرتها ايه؟ انها تهدي الريسبيراتوري تراكت.
طيب قال لك بتشمل عيلتين، حاجه اسمها بريفرال انتيتاسيف وحاجه اسمها سنترال انتيتاسيف. بريفرال انتيتاسيف يعني بتشتغل بريفرال، احنا عارفين ان الحاجه بتشتغل يا سنترال على المخ يا اما بريفرال على ايه باقي اجزاء الجسم. طيب بريفرال هتشتغل على ايه؟ اكيد هتشتغل على الريسبيراتوري تراكت. طيب سنترال اكيد هتشتغل على السي ان اس او الجهاز العصبي المركزي او على المخ. طيب تعالى كده نشوف اول حاجه في البريفرال، بيقول لك بتعمل انهبيشن للكف، بتوقف الكحه او بتهدي الكحه عن طريق انها بتشتغل على الريسبيراتوري تراكت. تمام، بتروح على الريسبيراتوري تراكت علشان كده سميتها بريفرال، وبتهدي الكحه عشان كده هي من نوع الايه الانتي اتصل. تمام. طيب قال لك زي ايه؟ قال لك زي الستيم انهاليشن وحاجه اسمها البنزوناتيد. طيب يعني ايه ستيم انهاليشن؟ يعني حضرتك ستيم اللي هو البخار، وانهاليشن اللي هو استنشاق، يعني انا بستنشق بخار. طيب هستنشق بخار ازاي؟ بتجيب حضرتك كده شويه ميه سخنين وتقعد تشم في البخار اللي طالع منهم. طيب البخار اللي طالع منهم ده لازمته ايه؟ قال لك بيعمل فلاش اوت للميوكس، بيطرد الميوكس. البخار الميه ده لما يدخل هيبقى زي ما قلت لك ان الميوكس ده موجود اهو على ادي الجدار بتاع الجدار بتاع القصبه الهوائيه او البرونكاء، الميوكس موجود اهو. تمام. هو بيعمل ايه الستيم ده او بخار الميه ده؟ بيجي حضرتك يحوط ايه الميوكس ده كده، يحوط الميوكس فايه فما يعرفش الميوكس بعد كده يمسك في البرونكاي فيطلع بره الجسم. يبقى اول حاجه بيعمل فلاش اوت للميوكس، بيطرد الميوكس. ثاني حاجه بيعمل مويستشر للاير باسوي، يعني بيرطب مجرى الهواء. تمام. لما حضرتك انا رطب المجرى بتاع الهواء ده، الانتيتصف دي كانت مشكلتها ايه؟ او الكحه الناشفه دي مشكلتها ايه؟ ان الريسبتور بتاعت اللي موجوده في البرونكاي لقطت حاجه. تمام، لقطت بقى انفكشن، ميكروب، تراب او اي حاجه، فايه فادت ريفلكس انها تكح فعماله تكح. طيب بيجي ستيم انهاليشن او بخار الميه ده يعمل ايه؟ يروح ماسك في الريسبتور دي، ماسك في الريسبتور كده. طب لما يمسك في الريسبتور، هل الريسبتور هتعرف تمسك في حاجه تانية؟ لا خلاص. ليه؟ لان البخار الميه مسك على الريسبتور، فبالتالي كده انا هديت الكحه. ليه؟ لان انا هديت الريسبتور، عملت مويستشر او ترطيب لمجرى الهواء. هو ده الترطيب بتاع مجرى الهواء، ان انا ارطب الريسبتور، اخلي الميه تمسك في الريسبتور، فبالتالي الريسبتور تهدى كده شويه. زي مثلا حضرتك انت مثلا ايه حران كده او ومتضايق، بتعمل ايه؟ تدخل تاخد دش ساقع. تمام، اهو الدش الساقع بيعمل ايه؟ بيروق الجسم كده. تمام، هي نفس الميه برضو بتهدي ايه او بتروق على الايه على الريسبتور دي. تمام، يبقى عرفنا الستيم انهاليشن او بخار الميه فايدته ايه؟ فايدته ان هو يعمل فلاش اوت للميوكس، يطرد الميوكس، وكمان ان هو يعمل مويستشر للاير باسوي، يعني هيطرد الميوكس زي ما قلت لك عن طريق ان هو الميوكس بقى عليه ميه فبقى سهل ان هو يطلع ما يمسكش، وكمان ان هو بيرطب الاير باسوي زي ما قلت لك ازاي. طيب قال لك كمان ممكن في ناس بتضيف عليه المنسول اللي هو النعناع على الميه دي وتشم الميه دي، او تضيف عليها حاجه اسمها تنكشر بنزوين. تنكشر بنزوين ده زيت من الزيوت برضو العطريه زي النعناع وكده. ليه صوره برضو هنا اهو، ده البنزوين تنكشر او التنكشر بنزوين. بيبقى عباره عن حاجه بيسموه الجاو، بيتباع عند العطار. تمام، بيبقى زيت او عامل زي اللبان كده. تمام، في منه اللبان وفي منه الزيت زي النعناع، في منه الورق الاخضر وفي منه الايه زيت النعناع وهكذا. تمام، يعني ايه زيت عطر برضو بيدي للميه ريحه كويسه فتخليك ايه تستنشقها وتبقى تديك استرخاء كده. تمام. طيب كده عرفنا الستيم انهاليشن وفايدته. بعد كده قال لك البنزوناتيد. تمام، البنزوناتيد ده حضرتك كل فكرتها انها بتعمل لوكال انستيزيك افكت، يعني مخدر موضعي كده زي المخدر الموضعي. مش انا بقول لك ان في مشكله في الريسبتور دي انها حصل فيها حساسيه او اريتيشن، فانا عايز اهدي الاريتيشن ده، فقد ايه انت ادى انستيزيك افكت، حاجه ليها لوكال انستيزيك افكت، حاجه ليها اثر مخدر موضعي. تمام، ما انا قلت لك ان الانت تصف دي في اريتيشن، في اريتيشن في الايه في مجرى الجهاز التنفسي. طيب قال لك البنزوناتيد ده ليه لوكال انستيزيك افكت فور لانج ريسبتور، بيروح يمسك في اللانج ريسبتور فيهديه. وقال لك وهو يعني من مشتقات الجليسرول، معلومه ما تهمنيش. تمام ماشي، من مشتقات الجليسرول اللي ممكن نعتبر منهم لو انت سمعت عن دواء اسمه سيليجون.
السيليجون ده حبوب بتتاخد للكحه، يعتبر ابن عم الايه البنزوناتات، هو من عيله تانية بس ايه نفس العيله يعني بتاعت الايه البنزوناتات، تمام، اللي هو الايه السيليجون، هي عيله تانية بس ايه يعتبروا اخوات. نفس الكلام برضو لوكال انستيك افكت وهكذا. طيب بعد كده احنا كده خدنا البريفرال انتي تصب اللي بتشتغل على الريسبيراتوري تراك. تعالى بقى على السنتر اللي بتشتغل على السي ان اس وتحديدا على جزء المظله. احنا عارفين حضرتك ان لو انت يعني معلومه عشان احنا ما خدناش لسه سي ان اس، عندي ده البرين او المخ. عندي المخ كده في حاجه اسمها جذع الدماغ، حتى يقول لك ايه الشخص ده حصل له موت في جذع الدماغ، تمام، او البرين ستيم. قال لك حضرتك بيتكون من ايه؟ بيتكون من 3 حاجات، حاجه اسمها البيت برين، وحاجه اسمها البونز، وحاجه اسمها المظله اوبلنجاتا. المظله اوبلنجاتا دي بتتحكم، او اللي بنقول عليها المظله بس بتتحكم، وبعد كده بيكمل السباينال كورد اللي هو الحبل الشوكي في العمود الفقري. المظله دي حضرتك بتتحكم في حاجات كتيره مهمه في الجسم، بتتحكم في الفيتال ساينز، العلامات الحيويه بتاعتك زي مثلا ضربات القلب ودرجه الحراره وهكذا، كل ده بتتحكم فيها ايه المظله. وكمان الكف او الكحه بتيجي من المظله دي. فانا لو عايز اهدي الكحه اروح ادي دواء يشتغل على المظله فيهدي المظله، فبالتالي كده هديت الكحه بتاعتي، تمام. يبقى الدواء الادويه اللي بتشتغل سنترال بتشتغل على المظله اوبلنجاتا او اللي هي المظله بس، تمام. طيب قال لك اكزامبل عليها زي ايه؟ قال لك الاوبيويدز اللي هي الايه المخدرات اللي هم كانوا المورفين واخواته. طيب قال لك هستخدم ايه؟ فاكر حضرتك لما كنت بقول لك الاوبيويد كنت بقول لك ان من اشهر ادويه الاوبيويد اللي بتستخدم في علاج مرض الكحه الكودايين، تمام. وحتى كنت بقول لك ان هو كل الاوبيويد كان لهم انتي تصف افكت، بس اقواهم كان الكوداين، كان 60% منه بيدي انتي تصف، تمام. فلذلك كنت بستخدمه في ادويه الكحه، وكان مشهور جدا الايام زمان ادويه الكحه اللي فيها كودايين. حتى انت لو سالت اي حد على تقول له عارف الكودايين يقول لك اه عارفه، اللي كان في ادويه الكحه. ولذلك كان في ناس كتير بتدمن الكح ادويه الكحه، ولحد الان يعني ممكن تبقى لو انت واقف في صيدليه والصيدليه دي فيها ادويه جدول، تدخل تلاقي شخص يقول لك هات لي توسكان او اي حاجه بتبقى فيها ايه ادويه ايه الكودايين او الاوبيويد عموما، تمام. قال لك في عندي ادويه زي الكودايين وادويه زي الفولكودايين. من الادويه اللي هي الفولكودايين دي حاجه اسمها دواء مشهور جدا اسمه السيرينول، تمام. انت ممكن تكون سمعت الاسم قبل كده، لو انت برضو بتقف في صيدليه هتسمع السيرينول، او ممكن حد يكون بياخده قدامك السيرينول، تمام. السيرينول ده برضو يقول لك ايه من الادويه اللي بص بتجيب الكحه من الاخر كده. ليه؟ لان هو فولكودايين، تمام، من الاوبيويدز، فبيجيب من الاخر، بيشتغل سنترال سي ان اس، فخلاص ما بيهزرش. وبعد كده زي الديكسترو ميزورفان، تمام، ديكسترو ميزورفان. زي التوسكان برضو ممكن تكون سمعت عن دواء التوسكان ده، برضو كان بيستخدم كتير، من اشهر الادويه اللي بتستخدم للكحه، بس حاليا هو جدول. ليه؟ لان هو زي ما قلت لك ان ده اوبيويدز فبيعمل ادمان، تمام. السيرينول والتاني اللي هو التوسكان الاثنين بيعملوا ادمان، والاثنين جدول، تمام. والنوسكيبان، تمام. يبقى عندي كودايين، فولكودايين، ديكسترو ميزورفان، والنوسكيبان، تمام. قلت لك كودايين اللي احنا كنا بنتكلم عنه في الاوبيويد، والفولكودايين دواء زي السيرينول، والديكسترو ميزورفان دواء زي التوسكان. دول من اشهر الحاجات اللي بتشتغل في العيله دي. قال لك بستخدمهم طبعا الاسماء دي ايه اسماء براندات ما تشغلش بالك بيها، انا بقولها لك كايه كمعلومه بس، عشان لو الدواء ده شفته قدامك تبقى عارف الدواء ده بتاع ايه او بيستخدم في ايه. قال لك بستخدمه فلور دوز. ليه؟ علشان حضرتك الادفيرس افكت بتاعته. ليه؟ ايه الادفيرس افكت؟ اشهر حاجه الادكشن، ان هو بيعمل ادمان، تمام. طيب يبقى الاوبيويدز مش هستخدمها كتير، وحاليا يعني ايه ما عادش اصلا بتستخدم الاوبيويد قد كده، غير لو حد مدمنهم، تمام. في ناس انت ممكن تدخل حد يدخل عليك صدره كده يقول لك هات لي علبه سيرينول، وتلاقيه فاتح العلبه وشاربها كلها مره واحده. ليه؟ علشان تعمل له ادمان، تمام. طيب كده خلصنا الانتي اتصل. تعالى بقى بعد كده على الميوكو ليتكس، تمام. كلمه ميوكو جايه من ميوكس، وليتك يعني بيدوب، تمام، او بيحلل. يبقى دي اسمها مذيب للبلغم. بلغم يعني اكيد بيستخدم في الايه في الويت كف او الكحه اللي ببلغم، تمام. طيب وحتى انت لو بصيت على اي علبه دواء كحه اشهر اكتر الادويه يعني هتلاقي بيقول لك ايه
مذيب وطارد للبلغم. تمام، مذيب للبلغم اللي هو من عيله الميوكوليتكس. يبقى اول ما تشوف مذيب وطارد للبلغم، كلمه مذيب للبلغم تعرف ان هو ايه؟ من الميوكوليتكس. طيب الميوكوليتكس دي بيعملوا ايه او بيدوبوا البلغم ازاي؟ قال لك عن طريق ان هم بيقللوا الفيسكوسيتي بتاعت السكريشن، بيقلل اللزوجه بتاعت الميوكس. احنا عارفين ان الميوكس سائل لزج، تمام، علشان يعرف يمسك في الايه؟ في البرونكاي والجدار بتاع الايه؟ القصبه الهوائيه وهكذا. تمام، فهو ليه سائل لزج، ليه فيسكوزيتي. تمام. طيب انا عشان اعمل اطرد البلغم ده او ادوب البلغم ده لازم اقلل اللزوجه. يبقى الاكشن بتاعه ان هو بيقلل الفيسكوزيتي اوف سكريشن. طيب هقلل اللزوجه ازاي؟ عن طريق ان انا اعمل دي بوليمرايزيشن اوف الميوكو بوليساكرايد فايبر وزاوت انكريز الاماونت. ويمكن الكلمه دي اعرفها دلوقتي. يعني هو بيقول لك ايه؟ فاكر حضرتك انا مش رسمت لك هنا من شويه اهو، قلت لك ان الميوكس بيتكون من حاجه اسمها ميوكو بوليساكرايد بتمسك مع بعضها بالدايسلفايد بوند، واللي بيعملوا حاجه اسمها بوليمرايزيشن او عمليه البلمره. انا علشان بقى اقلل اللزوجه بتاعت الميوكس ده، افتت الايه واقلل اللزوجه عن طريق ان انا ايه؟ اكسر الميوكو سلفايد، الميوكو بايسكرايد اللي موجوده ايه؟ في اللي موجوده بين الايه؟ الميوكس وبعضه اهو. ادوب الفايبرز دي، فبالتالي بدل ما هو كان حته كبيره على بعضه بقى ايه؟ حتت صغيره كده، حتت صغيره، فالفيسكوستي ايه؟ قلت. تمام، هو ده فكره الايه؟ الميوكوليتكس. تمام، يبقى ان انا بقلل الفيسكوستي عن طريق ان انا بكسر الميوكو بوليساكرايد فايبر اللي موجوده في الايه؟ في الميوكس. وزود انكريز الاماونت. يعني هو زود انكريز اماونت، يعني انا ما زودتش حجم الايه؟ الميوكس. طيب هتفيدني في ايه الكلمه دي؟ هتفيدني في العيله اللي بعدها، مقارنه بينها وبين العيله اللي بعدها. يعني ولحد ما نقولها، يعني انا ما زودتش ميه ايه؟ على البلغم ده او على الميوكس ده. تمام. طيب تعال نشوف الاكزامبلز بتاعتي عباره عن ايه. قال لك عندي مثلا حاجه اسمها البرومو هيكسين. تمام، ومن الادويه المشهوره جدا هيكسين، فيها هيكسين. تمام، والامبروكسول برضو في الهيكسانو وان استايل سيستين والكربوسيستين. قال لك حضرتك طب تعالى كده نشوف كل واحد في العيله دي ايه كلمه، نعرف كلمه كده عنه. قال لك البرومو هيكسين ده والبرومو هيكسين والامبروكسول من حاجه اسمها جايين فيهم مركب كيميائي اسمه هيكسانول. تمام. طيب تعالى كده على البرومو هيكسين. قال لك البرومو هيكسين ده بيشتغل على الميوكس انفورماتيف ستيج، يعني بيشتغل على الميوكس، بيقلل الفيسكوستي بتاعت الميوكس عن طريق ان هو بيعملوا ديبوليمرايزيشن اوف ميوكو بوليساكرايد فايبر في الفورماتيف ستيج، يعني في المراحل الاوليه خالص في تصنيع الايه؟ الميوكس. في الاول خالص والميوكس لسه بيتصنع، بيجي هو يشتغل على الايه؟ على الفايبرز دي ويكسرها وايه؟ ويقلل الفيسكوستي. قال لك خد بالك ان دي ادويه الميوكوليتكس عموما بتعمل ايه؟ بتقلل الفيسكوستي بتاعت الميوكس. طيب هو الميوكس موجود في الريسبيراتوري تراكت بس؟ لا، ده موجود في المعده كمان، وبيحمي المعده. فبالتالي لما انا ادي الميوكوليتكس دي مش هتاثر، هو الدواء هيروح عارف يعني ان هو هيشتغل في الريسبيراتوري تراكت بس؟ لا، ما هو بيشتغل على اي ميوكس يلاقيه، فهيشتغل على اللي في الريسبيراتوري تراكت ويلاقي كمان في المعده، فيشتغل على الميوكس اللي في المعده، وبالتالي كده ايه؟ هيكسر او هيدمر الميوكس اللي في المعده اللي كان بيحمي لي المعده، فيدخلني في بيبتيك ايه؟ ألسر. بيبتيك ألسر احنا عارفين ان الاتش سي ال او الحمض اللي موجود في المعده يبدا ياكل في جدار المعده. طب ايه اللي ما بيخلوش ياكل في جدار المعده؟ ان في ميوكس بيحميها، وبالتالي البروموهوكسين ممنوع في حالات البيبتيك ألسر. قبل ما تدي بروموهوكسين تقول للشخص انت عندك قرحه معده ولا ما عندكش؟ ما عنديش، خلاص اديله بروموهوكسين. عندي؟ لا، يبقى ما ينفعش اديله ايه؟ بروموهوكسين. اشوف حاجه ثانيه. تمام، يبقى البروموهوكسين بيشتغل على ايه؟ شغال على الميوكس انفورماتيف ستيج. وبرو اللي هي يعني برو اللي هي لسه تمام، لسه في الاول، لسه ما اتنشطش، بتشتغل على الفورماتيف ستيج اللي هي لسه في البدايه. تمام، برو اللي هو لسه احنا عارفين البرو دراج اللي هو الدواء اللي لسه ما اتنشطش، يبقى الدواء اللي لسه ما اتنشطش بيشتغل على الفورماتيف ستيج او لسه بيشتغل على المراحل الاوليه للميوكس، والميوكس لسه ايه؟ بيتكون كده وايه؟ ولسه ما اشتغلش. تمام. طيب بعد كده عندي دواء تاني اسمه او عيله تاني اسمها الامبروكزول. تمام، الامبروكزول ده حضرتك بيعمل ستيميوليت للسيرفاكتانت سينسيز. احنا قلنا السيرفاكتانت او اللانج سيرفاكتانت دول بيعملوا ايه؟ بيمنعوا ان الالفيولاي تقفل. تمام، وكمان بيخلوا الالفيولاي كده مفتوحه ويقللوا التوتر السطحي وهكذا. تمام. طيب
لما ازود السيرفاكتنت ده حضرتك، مش انا كده بمنع الاديشن اوف ميوكس اهو. تعالى كده نشوف. انا كده دي الناس مثلا الالفيولاي اهي، تمام. الالفيولاي دي لو هي فاضيه كده ممكن شويه ميوكس يجي يمسكوا هنا وشويه ميوكس يجي يمسكوا هنا. طيب لو لو الالفيولاي دي بقى فيها سيرفاكتنت وانا زودت عملت ستيميوليشن لللنج سيرفاكتنت سينسيز لتصنيع السيرفاكتنت ده، مش الميوكس هيجي هيلاقي سيرفاكتنت محوط كل الالفيولاي، هيجي يمسك هنا مش هيعرف يمسك، هيجي يمسك هنا مش هيعرف، هيفضل واقف على الايه، على السيرفاكتنت كده، فبالتالي سهل ان انا اطرده، على عكس ما يروح يمسك في الايه الجدار بتاع الالفيولاي كده بقى صعب ان هو ايه يتطرد. فبالتالي الامبروكزول بيعمل ايه؟ الامبروكزول حضرتك بيروح يمنع الادهيجن بتاع الميوكس ان هو يمسك في الالفيولاي عن طريق ان هو بيزود اللنج سيرفاكتنت، تمام. بيزود الماده اللي هي السيرفاكتنت دي اللي بتمنع ان هو يمسك في الجدار بتاع المعده بتاع الالفيولاي، اسف، تمام. طيب يبقى احنا كده عرفنا اول اتنين بيستخدموا في ايه وايه اللي انا عايز اقوله عليه. بعد كده ان اسيتايل سيستين، والاسم ده انت سمعته قبل كده، كنت بقول لك ان الان اسيتايل سيستين ده كان الانتيدوت او الدواء اللي بستخدمه في حالات التسمم بتاعه الايه، بتاعه الباراسيتامول، لو حضرتك فاكر في الايه في الجنرال وايه وخدناها في الماسكرو برضو، تمام. طيب الاناسيستين قلنا ان هو بيشتغل كانتيدوت للباراسيتامول او البنادول، وكنت بقول لك حضرتك ان هو بيشتغل كانتيدوت عشان هو بيكسر الدايسلفايد بوند، تمام. وهيروح يكسر الدايسلفايد بوند برضو اللي موجوده في الميوكس اللي بتخلي الميوكس ماسك في بعض. ما انا قلت لك الميوكس اهو بيتكون من شويه ميوكوبوليساكرايد وماسكين في بشويه فايبر وشويه ايه دايسلفايد بوند كده، تمام. انا بقى ايه الاناسيتايل ده هيروح يعمل ايه؟ هيروح يكسر الدايسلفايد بوند دي، فبالتالي هتبقى ايه وحدات كده ايه مونيمرات كده من الايه من الميوكس، فبالتالي ايه سهل ان الجسم ايه يبدا يطلعه او يدوبه، تمام. طيب زي مثلا المثال حضرتك اللي كنا دايما بناخده في المدرسه، اللي هو الشخص اللي كان عايز يكسر عصايه واحده من عود قش واحد كان بيكسره بسهوله. طب لو كانوا اتنين كان برضه بيكسرهم بسهوله. طب لو جبت له حزمه كامله مش هيعرف يكسرها، فبالتالي عشان يكسرها لازم يفرقها عن بعضها. كذلك الميوكوليتكس دي عشان تشتغل على الميوكس ما تعرفش تكسره هو حزمه واحده كده مع بعض وبوليمر كده، لا لازم تكسره الاول وتحوله لمونيمرات، وبعد كده تبدا تستفرد بايه بمونيمر كده، تبدا تستفرد بكل حته ميوكس لوحدها وتدوبها وتطلعها بره الجسم، تمام. ده فكره الايه الميوكوليتكس، تمام. طيب يبقى قلنا الاناسيتايل بتكسر الدايسلفايد بوند وبتقلل الفيسكوستي، خلاص ما احنا عارفين ان العيله كلها بتقلل الفيسكوستي، تمام. طيب بعد كده اخو الاناسيتايل الكربوسيستاين، تمام. قال لك الكربوسيستاين ده بيعمل حاجه يعني مختلفه شويه، قال لك افكت الاستراكشر كومبوننت اوف ميوكس، بيأثر على تصنيع المكونات بتاعت الميوكس نفسه. يعني مثلا الميوكس ده مثلا عشان يتكون محتاج ماده ايه وماده بي، لا انا بقى ككربوسيستاين اروح ابوظ او امنع ان الماده ايه والماده بي يتكونوا، فبالتالي الميوكس هيجي يتكون مش هيلاقي حاجه يتكون بيها فمش هيتكون، تمام، او هيقلل الفيسكوستي بتاعته، تمام. طيب او قال لك هاز نو دايركت اكشن اون ميوكس، خد بالك من الكلمه دي ان هو ملوش تاثير مباشر على الميوكس، هو جاي من الميوكس او ما جاش من الميوكس. انا كل الحكايه ان انا منعت الماده الخام بس، تمام. عندي مصنع، المصنع ده انا عايز اوقفه، تمام. شركه منافسه وعايزه توقف المصنع ده. فاكرين لو في المسلسل الكبير قوي لما كان حزلقوم فتح محل كشري، فكان جوني وهجرس كانوا بيتكلموا، فهجرس كان بيقول له عشان نوقفهم يعني ان احنا نشتري كل الطماطم اللي في البلد فما يلاقوش صلصه يعملوا بيها الايه الكشري. هي دي فكره الايه الكربوسيستاين بالظبط، ان هو بيمنع الماده الخام بتاعه الميوكس ان هو يتكون، فبالتالي هو ما اثرش على الميوكس بس هو ليه اندايركت افكت، تمام، تاثير غير مباشر ان هو منع او اثر على المكونات بتاعه الميوكس انها ايه تبقى موجوده. يبقى هو بيأثر على الاستراكشر كومبوننت اوف ميوكس ومالوش دايركت افكت. حلو قوي كده، خلصنا تاني عيله اللي هي الميوكوليتكس. قال لك تالت عيله واللي هي اخر عيله معايا اللي هي الاكسبكتورنت، تمام. اكسبكتورنت دي يعني طارد، تمام، اللي هي طارد للبلغم،
يبقى احنا كده خلاص وضحت الرؤيه. لما بنشوف ده مكتوب عليه مذيب وطارد للبلغم، اذا هو بيشتغل كميوكوليتكس وكاكسبكتورنت. طبيعي ان الاثنين طبيعي يشتغلوا مع بعض. ليه؟ لان انا دوبت البلغم ميوكوليتكس، طب ما انا عاوز اطرده بقى، يبقى اعمل ايه؟ اكسبكتورنت. تمام؟ يبقى مذيب وطارد للبلغم اللي هو ميوكوليتكس واكسبكتورنت. قال لك الاكشن بتاعه ايه؟ بيعمل انكريز للوتر كونتنت. طب خد بالك، افتكر كده الكلمه اللي انا قلت لك وقلت لك سيبها دلوقتي، وزود انكريز الاماونت في الميوكوليتكس. يبقى الفرق الجوهري بين الميوكوليتكس والاكسبكتورانت ان الميوكوليتكس بيقلل الفيسكوستي، تمام، بس ما بيزودش ميه، ما بيزودش الفوليوم بتاع الايه او الاماونت بتاعه الميوكس. لكن الاكسبكتورانت حضرتك بيروح يزود الوتر كونتنت. يعني بيجي على الميوكس كده يزود يكب عليه ميه، فبالتالي اللزوجه بتاعت الميوكس لما يتكب على ميه هتقل. انت حضرتك عندك لو عندك حاجه لزجه وكبيت على ميه، مش اللزوجه بتاعتها بتقل؟ هو نفس الكلام. تمام؟ يبقى الاكسبكتورانت بيزود الووتر كونتنت بتاع الميوكس، فبالتالي لما زود الووتر كونتنت بقى مكان مثلا البلغم كده مثلا والفيسكوست بتاعته عاليه بيلزق وتقيل، لا انا حطيت عليه ميه فبالتالي خليته كبير كده وقللت الفيسكوستي وخليته خفيف. ليه؟ لانه بقى مليان ميه. تمام؟ زي السفنجه كده حضرتك، السفنجه بقوم حاطط فيها الميه فبتبقى ايه؟ تبدا المسام بتاعتها تفتح وهكذا. تمام؟ نفس يعني قريب المثال شويه. تمام؟ طيب يبقى انا لما احط ميه على او ووتر على الميوكس بقلل الفيسكوست بتاعته وكمان بخفف وزنه، فبالتالي لما اجي اكح الكحه او الضغط بتاع الهواء اللي طالع ده يعرف يطرد الايه البلغم ده بره، وهو انا كده ابقى حققت كلمه الايه الاكسبكتورنت بالظبط. تمام؟ يبقى بعمل اكسبكتورنت عن طريق ايه؟ عن طريق ان انا بزود ميه على الميوكس. لكن الميوكوليتكس كانت بتقلل الفيسكوستي عن طريق انها بتكسر الفايبرز اللي الميوكوبوليساكرايد الفايبرز اللي موجوده بتقلل الفيسكوستي بس ما بتقللش الايه الاماونت. تمام؟ حلو قوي. قال لك يا عم طب ما تقول لي اكزامبلز عليها او مثالين عليها كده ولا حاجه؟ هقول لك. قال لك اول حاجه عندي دواء اسمه او عيله اسمها بوتاسيوم ايودايد. تمام؟ ومن اسمها فيها كلمه ايودايد يعني فيها عنصر اليود. تمام؟ طيب واحنا عارفين ان عنصر اليود له علاقه بالايه؟ بالثيرويد جلاند او الغده الدرقيه. طيب اركن المعلومه دي على جنب. طيب البوتاسيوم ايودايد ده بيروح حضرتك يتراكم في البرونكيال جلاند، تمام، في البرونكاي. تمام؟ طيب قال لك بيستيميوليت السكريشن ويز لو فيسكوستي، يعني بيخلي البرونكاي تطلع ميوكس بس بلو فيسكوستي. ليه؟ لان الميوكس ده عليه ايه؟ عليه ميه. تمام؟ متخفف بميه فبالتالي بقى خفيف. يبقى البوتاسيوم ايودايد بتعمل ايه؟ بتروح تتراكم في البرونكيال جلاند فتخليها احنا عارفين الجلاند ده هتصنع الميوكس، وهي بتصنع الميوكس تصنع ميوكس ويز لو فيسكوستي. ليه؟ عشان حط عليه ميه. بيقول لك خد بالك ان عشان في ايودايد من السايد افكت بتاعته ان هو بيأثر على الغده الدرقيه فيعمل هايبوثايروديزم اللي هو بيقلل نشاط الغده الدرقيه ويعمل سكين راش، لان اليود ده برده ايه؟ من العناصر اللي هي الايه؟ المشعه، فايه؟ فبتعمل سكين راش او طفح جلد كده. تمام؟ يبقى البوتاسيوم ايودايد عمل ايه؟ راح تراكم حضرتك في البرونكيال جلاند خلاها تطلع ميوكس بس ويز لو فيسكوستي. طيب السايد افكت بتاعته ايه؟ هايبوثايروديزم وسكين راش. طيب بعد كده عندي حاجه اسمها الجوافانوزين. تمام؟ الجوافانوزين ده زي الامبروكزول. تمام؟ الاوبليكس اسف. ده تمام؟ ده زي الاوبليكس اهو. انت برضو الاوبليكس ده من الادويه المشهوره جدا اللي انت ممكن تكون شفتها اهو. ده الاوبليكس. تمام؟ مكتوب عليه ايه؟ مكتوب عليه انتي تصف انتي اكسبكتورنت. تمام؟ اكسبكتورنت اهو اللي هو طارد للبلغم. طيب يبقى احنا كده الجوافانوزين اكسبكتورنت. تمام؟ اللي هو قلنا زي دواء اسمه الاوبليكس. تمام؟ قال لك بيزود البرونكيال اكسكريشن. بيزود البرونكيال اكسكريشن يعني بيزود البرونكيال سكريشن ويز الووتر. تمام؟ يعني بيحط ووتر على الميوكس فبالتالي الكميه بقى السكريشن بقت اكتر. قلت لك ان انا لما احط على السفنجه ميه حجمها هيزيد. تمام؟ فبالتالي الميوكس لما احط عليه ميه برده حجمه هيزيد، وهو ده اللي انا بقول عليه الايه؟ بزود البرونكيال سكريشن. وجوافانوزين جاي من كلمه جوافه. تمام؟
هو ده مش بتاع الجوافه تمام، بس مش اللي مستخلص من اوراق الجوافه. يعني احنا عارفين ان الجوافه بتستخدم في علاج الكحه، حتى لما حد يبقى تعبان ممكن حد يقول لك ايه اغلي ورق الجوافه واشربه تمام هتصحى. ليه؟ لان الجوافه لها تاثير انتي تصف واكسبكتورنت والكلام ده كله بتعالج الايه القف. طيب يبقى الجوافانوزين ده بيزود البرونكال سكريشن. قال لك بعد كده عندي شويه اكسبكتورنت تانيين بقى ايه مش مهمين، يعني مش حاجات مش مهمين بس هم ايه مش حاجات ايه طبيه، يعني شويه اعشاب على كلام من ده تمام، زي مثلا الامونيوم كلورايد تمام، وزي نبات اسمه تنكتشر تمام. احنا قلنا كلمه تنكتشر زي التنكتشر بنزوين اللي كنا بنقول عليه، تنكتشر دي يعني ايه صبغه تمام او مستخلص تمام. انا جبت النبات ده وعملت له عمليه تصبغ او خدت استخلصت العصاره اللي فيه تمام، يبقى تنكتشر اللي هي استخلصت العصاره اللي فيه. يبقى تنكتشر ايبيكوك انها ده اسم نبات ايبيكوك انها، او بيختصروه بكلمه ايبيكوك بس تمام. ايبيكوك انها ده اسم نبات او اللي هو ايه عشب يعني تمام. وكلمه تنكتشر يعني المستخلص بتاعه، يعني انا هجيب العشب ده واعمل له عمليه كيميائيه اخد منه ايه الخلاصه بتاعته. اللي ايبيكوك كانها ده اهو هوريك صورته، هو ده الايه الايبيكوك كانها تمام. عباره عن ايه زي جذوع شجر كده، وببدا اعمل لها شويه عمليات كيميائيه وبتبقى اعشاب يعني اخد المستخلص بتاعها تمام واحطه في ايه في ازايز دواء وابيعها تمام. طيب زي الفل. يبقى قلنا الامونيوم كلورايد التنكتشر ايبيكوكانها، ومش انا اللي مسمي اسم العشبه، هي العشبه اللي كده تمام، فهي اسمها صعب شويه بس هي ايه ايبيكوك تمام اهو. وممكن هتلاقيها في كتب كتير مكتوبه ايبيكوك بس تمام، وعلى ادويه كتير ايبيكوك بس. ليه؟ لان الاسم كده او كده وانها. طيب قال لك بعد كده بقى ايه هيربر ريميديز. يعني ايه ريميديز؟ اللي هي وصفات طبيه. هيربر ريميديز يعني اعشاب طبيه. انت حضرتك لو رحت كده الصيدليه وسالته عندك اعشاب للكحه، في حاجه اسمها سيكم كده، شركه اسمها سيكم اعتقد ان هو اسم شركه. الشركه دي بتعمل كده اعشاب، يقول لك ايه اعشاب للبرد، اعشاب للكحه كده، يعني بتعمل ايه حاجات اعشاب كده بتبقى زي في فتل كده زي اليانسون والشاي الفتله والنعناع وهكذا. هي بتبقى ايه فيها اعشاب. طيب زي ايه؟ قال لك زي بيجيبوا نبات اوراق الجوافه ويطحنوها ويحطوها في الايه في الاعشاب دي. قال لك زي دواء اسمه البرونشيكوم، لو من اشهر الادويه اللي بتستخدم حاليا للكحه، والاتجاه حاليا في ادويه الكحه يا شباب للحاجات اللي هي الايه الهيربل دي، الحاجات العشبيه اللي مالهاش سايد افكت زي البرونشيكوم. البرونشيكوم ده امن لكل الناس، امن للحوامل وكل واللي بترضع وكل حاجه تمام. البرونشيكوم ده عباره عن ايه؟ عباره عن ورق عن الزعتر تمام. بيجيبوا نبات الزعتر ويطلعوا الزيت بتاعه ويخففوا ويعملوا له ايه شويه عمليات كده ويعبوه في ازايز ويقول لك خد يا عم اتفضل علبه البرونشيكوم اهي تمام. طيب عندي برضو ممكن بيعملوا حاجه اسمها نبات اللباب تمام، الورق الشجر اللي هو ورق الجوافه اسف. كل دي اعشاب بتتحط او اي نبات عشبي ليه تاثير للقف بيحطوه في دواء تمام. بس اشهرهم زي ما قلت لك البرونشيكوم تمام. انت ممكن تكون شفته قبل كده، او لو حد بيقول لك يعني عايز دواء كحه قول له البرونشيكوم تمام. برونشيكوم ده يعني هو ده اللي كله بيستخدمه دلوقتي. ليه؟ نبات عشب شويه زعتر، نبات في زعتر عباره عن زعتر، بس الزعتر ليه خصائص ان هو بيمنع الكحه تمام. والبرونشيكوم ده بيستخدم في الكحه الايه اللي ببلغم طبعا تمام، اللي هي الود كف. ليه؟ لانه زي ما قلت لك ان انا بستخدم الانتي تصف ليه الانتي تصف اللي هو الدراء والميوكوليتكس والاكسبكتورانت للويت تمام. يبقى انا كده عندي ثلاث عائلات انتي تصف ميوكوليتك اكسبكتورانت تمام. الانتي تصف كانت بتشتغل بريفرال وسنترال تمام، بريفرال على الريسبيراتوري تراكت وسنترال على السي ان اس اللي هي المضله. سنترال زي ايه؟ زي الاوبيويد، وعرفنا امثله كودايين والفولكودايين والديكسترو ميزورفين والكلام ده كله تمام. وقلت لك ان انا ما عدتش بستخدمها عشان ايه السايد افكت. طيب اللي بتشتغل بريفرال بقى قلت لك البنزوناتات تمام، دي بتشتغل لوكال انستيزيك والله صل على سيدنا محمد اللي هو
الستيم انهاليشن ان انا اخلي الشخص يستنشق بخار ميه. طيب قلت لك الستيم انهاليشن ده فايدته ايه؟ هيعمل ستيم فلاش اوت للميوكس ويعمل مويستشر يرطب الايه مجرى الشعب الهوائيه. طيب بعد كده قلت لك الميوكوليتكس بتقلل الفيسكوستي بس من غير ما ازود الايه الميوكس اماونت، تمام؟ على عكس الاكسبكتورانت اللي كانت بتقلل الفيسكوستي عن طريق انها بتزود الووتر كونتنت، تمام؟ طيب وقلت لك ان الميوكوليتكس عندي 4 حاجات. البروموكسين ده بيشتغل في الفورماتيف ستيج، والامبروكزول بيشتغل على اللنج سيرفاكتنت، حتى في كلمه ايه فيفكرك بالسيرفاكتنت فيها حرفين ايه اهو، تمام؟ والانستايسستين بيكسر الدايسلفايد بوند، والكربوسيستين اهم كلمه فيه ان هو هاز نو دايركت اكشن على الميوكس بس بيشتغل على الكومبوننت الثانيه بتاعت الميوكس. والاكسبكتورانت قلت لك انه هيزود الووتر، والبوتاسيوم ايودايد هيروح يتراكم في البرونكيال جلاند فيخليها تطلع، يقول لها برونكيال جلاند طلع لي ميوكس في ميه كتير، تمام؟ فبالتالي تطلع له سكريشن ويز لو فيسكوست. وقلت لك عشان في ايودايد فهيعمل هايبوثايروديزم وسكين راش. والجوافانوزين برضه هيزود البرونكيال سكريشن. وقلت لك بقى ايه الحاجات الثانيه اللي هي الاكسبكتورانت اللي هي ايه اهمهم الايه الهيربال ريميديز اللي هي الايه الاعشاب، والعشبه اللي هي اسمها ترينكشر ايبيكوكانها، والامونيوم كلورايد، تمام؟ ده باختصار درس القف. يا رب تكونوا استفدتوا، وبالتوفيق يا شباب، ولو تحتاج اي حاجه ابعت لي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.